بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. خوتي وخواتاتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكور تاعنا اليوم غادي يكون عندنا لو سيستيم دانفونتير بارمانون، لو سيستيم دانفونتير انترميتون. باللغة العربية نظام الجرد المستمر ونظام الجرد الدوري. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا ديفيرونس اللي بيناتهم، وقتاش نستعملوا لانفونتير بارمانون وقتاش نستعملوا لانفونتير لانترميتون، و ميم طون لو تريتمون كونطا تاعهم في زوج. وهما هادو لي دو سيستيم راه معترف بهم في الاس سي اف، لو سيستيم كونطا فينونسي. وثاني هذا اللي يكون موجه لخوتي المهنيه اللي راه معنا جدد في الميدان، ومام خوتي الطلبه ولي ستاجير باش تكون عندهم فكره ونظره على هاد لي دو سيستيم. بون لا ديفيرونس اللي بيناتهم في البارمانون وقتاش نستعملوهم، لا ديفيرونس اللي بيناتهم بون في البارمانون نديروا لا كونستاتاسيون تاع لي زونطري وتاع لي سورتي تاعنا في وقتهم. وقت اللي تكون عندي سورتي ولا لونطري في لو ستوك تاعي، سوا ماتير بروميير، مارشانديز، ماتير كونسوماب، فورنيتي كونسوماب، امبالاج ولا برودوي فيني، نقوموا نديروا لونجيسترومون تاعها في وقتها، سوا اونطري سوا سورتي، سوا دخلت للمغازا سوا خرجت من المغازا، نديروا لا كونستاتاسيون تاعها. وثاني باش نستعملوا هاد لي سيستيم انفونتير بارمانون خص كان عندنا سيرفيس دو كونطابيليتي دو ماتيير ولا جيستيونير دو ستوك مع ان لوجيسيال دو جيستيون دو ستوك باش نقدروا نخدموا هاد لي بارمانون، نخدموا بهاد لي بارمانون. بون في السيستيم انفونتير انترميتون ولا لانفونتير انترميتون يقدروا يخدموا به المؤسسات اللي ما تكونش متوفره على ان سيرفيس دو كونطابيليتي دو ماتيير ولا جيستيونير دو ستوك ولا لوجيسيال دو جيستيون دو ستوك، يقدروا يخدموا به. هو نكون نفوتوا لي زاشات تاعنا كاع لاني رانا نفوتوا لي زاشات تاعنا 38 في لافين داني، نسولديو هذاك لو 38 تاعنا لي زاشات تاعنا ولا نكونسوميوهم ب 603 فارياسيون دو ستوك. وثاني نكونسوميو لو ستوك انيشال تاعنا اللي يكون عندنا في البيلون، كونسوميوه ب 603 فارياسيون دو ستوك، وريانتيغريو لو ستوك فيزيك، ستوك فينال نعاودو نحسبوا لو ستوك فينال تاعنا ونفالوريزيوه وريانتيغريوه عاوتاني ب 603 فارياسيون دي ستوك. هادو هما لي ديفيرونس بيناتهم. وثاني نقدو الانترميتون نخدمو به في حالة الا كانوا عندنا دي زيكار ولا دي زيرور في لي ستوك تاعنا ماشي نيشان، نقدو نخدمو به باش نكوريجيو هادوك لي زيرور اللي يكونوا جايين من لونتيريور يكونوا جايين نكوريجيو به هاد لي زيرور تاعنا. وهذه هي لا ديفيرونس اللي بيناتهم. وثاني في الانترميتون في البارمانون نتحكموا في لي ستوك تاعنا، نقدو في اي وقت نعرفوا لي ستوك تاعنا شحال باقينا في لي ستوك، لخاطر راني ندخل ونخرج نفوت ونكونستاتي لي زونطري ولي سورتي في وقتهم. وقت اللي ندارو اللي تكون عندي اونطري ولا سورتي راني نفوتها نقدر نعرف لي ستوك تاعي. وثاني في البارمانون يكونوا عندنا لي زيكار في لانفونتير، كي نديرو لانفونتير يكونوا عندنا لي زيكار. بون بين الكونطا، بين ستوك كونطا ولا لي ستوك تيوريك اللي يكون عند جيستيونير دو ستوك ولا في كونطابيليتي دو ماتيير، الا كانت ديفيرونس بيناتهم تكون ديفيرونس غير في ايرور دو كونستاتاسيون، يقدروا يديروا غير لو بوين بيناتهم يبوينتيو لي زوبيراسيون تاعهم ويخرجوا ديك لا ديفيرونس. بصح بينهم وبين المغازان لا، يقدروا يكونوا لي زيكار خاطر غادي يحسبوا لو ستوك فيزيك اللي باقي في المغازان يحسبوه، خصه يكون كيما لو ستوك كونطابل. بون الا طاحوا لهنا يكونوا لي زيكار، ولي زيكار هذوك دوك نشوفوا لو تريتمون تاعهم في ان كور سبيسيال في لي طرافو فان بيريود، دوك نشوفوا لو تريتمون تاعهم. بصح في لانفونتير انترميتون ما يكونوش عندنا لي زيكار، خاطر علاش؟ انا واش غادي ريانتيغري لو ستوك فينال فيزيك، نعاود غادي نحسبه ونريانتيغري، هو نفالوريزيه ونريانتيغري. هنا ما يكونوش عندي لي زيكار. هذه هي لا ديفيرونس اللي بيناتهم. وهنا وقت ثاني عطيتكم وقتاش نستعملوهم، وقتاش نخدموا بارمانون وقتاش نخدموا بالانترميتون. هادو هما. المهم دوك غادي نفوت نعطيكم هكا كيلكو اكزومبل كيفاش تكون لا كونستاتاسيون تاعهم في البارمانون، كيفاش يكون لو تريتمون كونطاب تاعهم في البارمانون وفي الانترميتون. وبقاو معايا خوتي. نبداو بلانفونتير بارمانون، نشوفوا لو تريتمون كونطا في لانفونتير بارمانون. نبداو بلانفونتير بارمانون. l'inventaire permanent.
بون في لانفونتير بيرمانون في لا كونستاتاسيون تاع لي زيكريتير تاعي نستعمل دو جورنال، جورنال تاع لي زاشا و جورنال تاع لي ستوك. هادو دو جورنال نستعملهم. الجورنال تاع لي زاشا نكونستاتي فيه لي زاشا تاعي، لا كونستاتاسيون تاع لي زاشا، و الجورنال تاع لي ستوك نكونستاتي فيه لي زونطري و لي سورتي تاع لي ستوك تاعي، وقت اللي دخلت السلعة ووقت اللي خرجت فيه السلعة، ولا لا ماتيير بروميير ولا البرودوي فيني، ولا نستعمل الجورنال دو ستوك، نستعمل فيه لي زونطري و لي سورتي تاعي، ولما تكون عندي اونطري ولا تكون عندي سورتي. بون لا بياس جيستيفيكاتيف بور لي زاشا، باش نجيستيفي لي زاشا تاعي خصني لا فاكتور و البون دو كوموند باش نجيستيفي لي زاشا تاعي، باش نكونستاتي ليكريتير تاعي هادي، و لا جيستيفيكاسيون تاعها هي لا فاكتور و البون دو كوموند. هادي في الجورنال داشا. في الجورنال تاع لي ستوك لي زونطري نجيستيفيهم بالبون دو ريسيبسيون اللي يكون فيزيم عند الماغازيني ومن عند جيستيونير دو ستوك بلي هاد السلعه دخلت، باش نجيستيفي ديك لا لونطري تاعي. الا ما كانش عندي البون دو ريسيبسيون ما نكونستاتيش لونطري اون ستوك، كونستاتي لاشا بصح ما نكونستاتيش لونطري اون ستوك. الا كانت عندي في عطل عندي الفاتوره وخلصته، الريغلومون يفوت في لا بونك، حاجه واضحه. بون توجور الدوسي تاع لاشا ديروا له دو كوبي، الدوسي تاع لاشا شافيه فيه لا فاكتور، البون دو كوموند و البون دو ريسيبسيون، هذا ديروا له دو كوبي، كوبي تمشي للجورنال اشا وكوبي تمشي لونطري اون ستوك، والجورنال لونطري اون ستوك تكلاسا تما، ولوريجينال لا فاكتور والبون دو كوموند والبون دو ريسيبسيون لوريجينال مع الفوتوكوبي تاع الشيك ولا لا ريميز تاع الشيك تفوت في الريغلومون في الجورنال تاع لا بنك، الريغلومون تكلاسيوها تما. هذه هي هادو هما لي بروسيدير تاع الكلاسمون تاع لي بيس تاعنا، وهادو هما لي بون لي كونستاتاسيون في الجورنال اشا. نفرضو حنا لو برومي لو 1/10 عندي لا دات تاع لا فاكتور لو 1/10 2018 جاتني فاتوره، غادي نفوت لاشا تاعي سوا 380 ولا 381 ولا 382، يا مارشانديز يا ماتيير بروميير يا ماتيير كونسومابل ولا امبالاج، ولا نفرضو بلي هاد الفاتوره فيها 200,000 اور تاكس، لاشا توجور تفوت بالاور تاكس. عندي التيفيا تاعها، نفوت التيفيا تاعها، التيفيا ريكيبيري تاعها 445 تيفيا. 200,000 عندنا نديرو 19%، عندنا 19 نديرو 38,000 دينار. وعندنا نفوتو الكريديتي والفورنيسور تاعنا لو 401 فورنيسور كريديتيوه ب 238,000. هادي هي لا كونستاتاسيون تاع لاشا. هادي وين تفوت؟ تفوت في الجورنال، في الجورنال اشا. هادي كي تجيني لا فاتوره والبون كوموند كاع كونستاتي لاشا تاعي. الدوزيام اوبيراسيون اللي تفوت في الجورنال تاع لي ستوك، نفرضو لا دات تاع لا فاكتور لو 1/10 بصح السلعه انا دخلت لي لو 2/10 ولا لو 2/10 جابوا لي السلعه لو 2/10 دخلت لونطري، عندي لونطري اون ستوك، لونطري اون ستوك لو 2/10 2018 بالبون دو ريسيبسيون. بون هنا لا فاكتور انا نكونستاتيها بلا فاكتور، لا فاكتور هادي لا بياس اللي جيستي فيها، وهنايا البون دو ريسيبسيون، البون دو ريسيبسيون شا غادي نفوت يا 300 يا 300 يا 310 يا 320 ونسولدي 380 ولا 381 ولا 382. هنا نفوت 200,000 ونكريديتي لو 380 ولا 381 ولا 382 200,000. هنا راكم متفقين معايا ان شاء الله. راكم هنا في الجورنال تاع لي زاشا نفوت لاشا تاعي، كونستاتي لاشا تاعي، والجورنال تاع لي ستوك نكونستاتي لا رونطري اون ستوك تاعي اللي دخلتني تاع السلعه. نفرضوا لو 3/10
رفدوا لا مواتي تاع السلعه داوها هي لي زاتولي بور لا برودكسيون ولا باعوها ولا كانت مارشانديس باعوها. غادي يجيني ان بون سورتي تاني من عند الماغازيني وجيستيونير دو ستوك بلي خرجت هاد السلعه ها لا فالور تاعها شحال خرجت. شندير نكونستاتي لا سورتي تاعي، لا سورتي تاع السلعه تاعي بالبون سورتي. في الجورنال تاني تاع لي ستوك لو ميم جورنال هذا، ولا ندير جورنال واحد اخر، ندير جورنال تاع لي زونطري اون ستوك، وندير جورنال تاع لي سورتي دو ستوك، ندير دو جورنال، ولا جورنال واحد، جورنال تاع لي ستوك ندير فيه لي زونطري ولي سورتي تاعي. نعاود نفوت هاد لوبيراسيون تاع لي باغ اكزومبل حنا لو 2 10 لو 3 10 لو 3 10 لو 3 10 2018 معليش 2018 نفوت هاد لوبيراسيون نديبيتي يا 600 يا 601 يا 602 نديبيتيه بلا مواتي تاعها خاطر خرجت غير النص هي 100,000 ونكريديتي لو 300 ولا 310 ولا 320 تاني ب 100,000. هذه الروحة هذه في حالة كي تكون عندي ان سورتي تاع لا مارشانديس ولا ماتير بريمير ولا ماتير كونسوم نفوت 600 ولا 600 ولا 602 نديبيتيه ونكريديتي 300 ولا 310 ولا 320. كي نمشي لو 2 10 نطلع لو كرو ليف تاع لو 300 ولا 310 ولا 320 نصيب فيه ان سولد ديبيتير، نصيب فيه ان سولد ديبيتير 100,000. هذا هو لو ستوك اللي راه باقي لي في المغازان. هنا كيما علاش قلت لكم تحكموا في لي ستوك، تعرفوا لي ستوك تاعكم شاك جور. هذه هي لا كونستاتاسيون تاعها كونسيرنو لا مارشانديس ماتير بريمير ماتير كونسوماب ولا فورنيتير كونسوماب. هذه هي لا كونستاتاسيون تاعها. تستعمل دو جورنو، جورنال تاع لي زاشا نكونستاتي فيه لاشا، والجورنال تاع لي ستوك نكونستاتي فيه لي زونطري ولي سورتي تاع لي ستوك تاعي. وهذه هي لا كونستاتاسيون. وتفوت ولما تكون عندي شاك دون تكون عندي اونطري ولا سورتي نفوت لا رونطري ولا سورتي. هذه هي لا كونستاتاسيون تاعها في لانفونتير بارمانون. نستعمل دو جورنو، دائما نستعمل دو جورنو. الجورنال تاع لي زاشا كي بلا فاكتير بلا دات تاع لا فاكتير، الجورنال تاع لي ستوك لي زونطري بالبون دو ريسيبسيون ولا دات دونطري تاعهم ندخل لي ستوك تاعي، ولي سورتي تاني بالبون سورتي ولا دات تاعهم وقت خرجت السلعه تاعي. هذا هو لو تريتمون كونطاب تاعهم في لانفونتير بارمانون كونسيرنون لا مارشانديس ماتير بريمير ماتير كونسومابل فورنيتير كونسومابل لا لومبالاج. هذا هو لو تريتمون كونطاب تاعهم. بون قالنا لي برودوي فيني كيفاش يكون كيفاش تكون لا كونستاتاسيون تاعهم ولا لو تريتمون تاعهم في لانفونتير بارمانون. بون غادي نعطيكم هنا ندير باجا جديده هذه تعمرت، ندير انولي نوفو. بون لي برودوي فيني لي زاتولي هذا كونسيرن هذا البارمانون في لي برودوي فيني بور لي زونتربريز اندستريال. ما كوميرسيال لا ما يخدموش به، يخدموا به لي زونتربريز اندستريال اللي يخدموا اللي يخدموا في لا برودكسيون، يخدموا في يجيبوا ماتير بريمير ماتير كونسوماب ويخرجوا ان برودوي. لي زونتربريز اندستريال لي زونتربريز كوميرسيال ما يخدموش به، ما يخدموش في لي برودوي فيني. بون باغ اكزومبل حنا نفرضوا لو 1 تاني لو ميم اكزومبل لو 1 10 2018 لاتولي تاع الفينيسيون مدت 100 برودوي ولا 100 برودوي فيني، مدت 100 برودوي فيني، مدت 100 برودوي فيني المغازان. لا فالور تاعه هنا يدخلوه بالكو دو برودكسيون باش تكونوا متفاهمين. هنا لا كونستاتاسيون تكون بالكو دو برودكسيون. لو كو دو برودكسيون تاع 100 برودوي فيني هي 100,000 دينار. هنا اش غادي نفوت لي كريتي اللي غادي نفوتها لو 1 10 في الجورنال اونطري في الجورنال تاع لي ستوك نفوت لا رونطري تاعي. اش نفوت نديبيتي
355 355 produits finis 355 هذاك ما راهش باين غادي نفوت لكم هنا 355 هذا هو لو كونت تاعها 355 برودوي فيني ديبيتيه ب 100,000 وشان كريديتي لو 724 variation de stock produit fini 724 variation de stock produit fini كريديتيه ب 100,000 هادي كي تكون عندي لونطري نفرضوا باللي عاوتاني هادي لو 1 10 عاودك لو 2 10 نفرضوا تاني لو 2 10 كانت عندنا اون سورتي تاع لي برودوي فيني باعوها هادي تفوت بالبون دو ريسيبسيون تاني مع عند الماغازيني باللي استقبل جاته هاد لا كونتيتي مع عند لي زاتيلي دو فينيسيون وهنايا لي سورتي باينه لي فونت راهم يفوتوا في الجورنال تاع لي فونت ولي سورتي تاع لي برودوي هادو كيطلعوا لي من عند الماغازيني وجيستيونير دو ستوك يعطيني لو بون سورتي تاعها لو بون سورتي تاع لي برودوي فيني شان كونستاتي عاوتاني نديبيتي لو 724 هذا لو 724 نديبيتيه فارياسيون دو ستوك برودوي فيني فارياسيون دو ستوك برودوي فيني نديبيتيه باغ اكزومبل نفرضو خرجوا لا مواتي تاعها 50 خرجوا 50 تاع برودوي فيني انباعت 50,000 نديبيتيه 50,000 ونكريديتي لو 355 برودوي فيني 50,000 هادو هما لي دو اوبيراسيون دوك كون نشوف هنا 355 بقى 100,000 موان 50,000 تبقى لي 50,000 هنا السولد تاعي يبقى كون خرج الكرون ليف تاعي يبقى لي هنا السولد يبقى لي هنا السولد ديبيتور 50,000 نعرف بلي راه بقات لي 50,000 تاع لي برودوي فيني في الماغازان وهنايا هذا لا فالوريزاسيون تاعهم تكون بالكو دو برودكسيون ماشي بري دو فونت لو كو دو برودكسيون لا فالوريزاسيون تاعها تكون بالكو دو برودكسيون ولما تكون عندي اونطري ولا سورتي نفوتها وتقريبا لي زونتربريز تاعنا ما يخدموش بهم دائما يخلوهم حتى لا فان داني ويحسبوا لو ستوك فينال تاع لي برودوي تاعهم ويانيليو لو ستوك الاول اللي يكون عندهم في البيرون الاول لو ستوك انيسيال وريانتيغريو لو ستوك فينال بالكو دو برودكسيون تقريبا ما يخدموش بهم يوميا وهي نورمالمون هذه لا كونستاتاسيون تاعهم وهذه الخدمه تاعهم لي برودوي فيني وثاني لي زونكور ثاني حتى لا فين داني عاد كيحسبوهم في الانفونتير وعاد يفالوريزيوهم بالكو دو برودكسيون تاعهم تاع لي زونكور ويفوتوهم لي زونكور لو كونت تاعهم 331 وثاني 723 و 331 دوك ان شاء الله نشوفوهم في لي طرافو دو فين بيريود ان شاء الله. هذا هو لو تريتمون كونطاب ثاني تاع لي برودوي فيني كيش يكون شاك اونطري شاك سورتي تفوت في وقتها وهذه لا كونستاتاسيون ها وقتاش تدخلها وقتاش تخرجها هذه لا كونستاتاسيون تاعها. دوك ان شاء الله غادي نشوفوا لو سيستيم دانفونتير انترميتون كيفاش نخدموا به. نديرو هنا نوفو بون نشوفو سيستيم انفونتير انترميتون انفونتير انترميتون بون سيستيم انفونتير انترميتون عندي غير جورنال اشا اللي نخدم به راني نفوت لي زاشا تاعي كل يوم دائما نفوت عندي 38
ها هو 38 ولا 380 ولا 381 ولا 382. راني نفوت هنايا شاك جور نفوت لي زاشا تاعي، نفوت نديبيتي هنا في لا فان داني. هنايا او 31/12 عندي باغ اكزومبل نصيب توطال فيه تاع 1 مليون هادي او 31/12 او 31/12 نفرضو او 31/12. وهنا نفوت لي زوبيراسيون تاعي تاع لي زاشا نفوتهم اوبيراسيون بار اوبيراسيون، فاتوره كل فاتوره في لاضات تاعها نفوت غير 380 مع 445 مع 411 وهي غاديه نفوت غير في الجورنال اشا، هادي غير في الجورنال اشا، غادي نفوتو غير في الجورنال اشا. في لا فان داني او 31/12 اش ندير نرفد هاد الطوطال هاد 1 مليون ونمشي للجورنال تاع لي زودي ولا جورنال تاع لي ستوك ولا جورنال دي زانفونتير ونفوت هاد لوبيراسيون 603 variation دي ستوك و 380 381 382 نديبيتيها ب 1 مليون ونكريديتي هذا ب 1 مليون، نرفد الطوطال هذا اللي راه عندي ونكريديتي هذا لي كونت. ولا كانوا عندي بليزيور كونت كل كونت نخرج له لو سول تاعه ونكريديتيه. باغ اكزومبل 380 فيه 50,000 نفوت هنا نكريديتي هنا 50,000 هذاك 381 فيه 50,000 هذاك كيف هذاك الاخر 382 هذاك ثاني فيه. المهم شحال كانوا عندي لي كونت كل كونت ونرفد لو طوطال تاعه ونفوته هنايا ونسولديه حتى نسولديهم حتى نسولدي لي 38 تاعي كنسولديهم ب 603. نظن هنا بلي مسألة واضحة. نعاود انا في البيلون او ان كان عندي لو ستوك انيسيال تاعي. لو ستوك انيسيال يكون فايتيا في 30 يعني فوق نكتبها هنا اللي يكونوا في 300 و 301 و 302. راه عندي لي سولد هنايا راه يكونوا ديبيتير. لي ستوك انيسيال يكون عندي ديبيتير يكونوا عندي هنايا نرفد هاد لو سولد تاعهم. باغ اكزومبل انا عندي هنايا راه عندي فيه 50,000 هذا هو اللي راه عندي ستوك انيسيال تاع 50,000. نعاود ندير هذا عاود ثاني كونسوميه. نبدو هنايا 300 310 320 راه في 50,000 دوك نسولديه ب 50,000 نكريديتيه ب 50,000 ونديبيتي 603 ب 50,000. هذه هي لوبيراسيون اللي عاوتاني نفوت. هذه الدوزيام اوبيراسيون. والتروازيام اوبيراسيون نحسب انا لو ستوك فينال تاعي شحال راه باقي لي في الستوك. نحسب لو ستوك فينال تاعي شحال راه باقي لي في لي ستوك. باغ اكزومبل نفرضو بقات لي 20,000 نعاود نديبيتي هذا 20,000 ونكريديتي هذا لو 603 20,000. نظن بلي هنا راكو في هذه التروازيام اوبيراسيون. بريمير اوبيراسيون هذه، دوزيام اوبيراسيون تاع ستوك انيسيال لي كونسومي، والتروازيام اوبيراسيون هذه. هاد بريمير اوبيراسيون، هاد دوزيام اوبيراسيون، هاد تروازيام اوبيراسيون. دوك كي نجي نشوف لي ستوك تاعي هنا هذا 300 310 320 غادي يطيح لي هنا هذا سايت سولدا خاطر كان باقي لي فيه ان سولد 50,000 سولدا، يبقى لي فيه ان سولد ديبيتر 20,000 دينار. هذا هو الستوك فينال تاعي واللي يكون ستوك فيزيك اللي حسبناه وفالوريزيناه 20,000 دينار. هذا هو لو سولد اللي يبقى لي دوك ستوك انيسيال في الان بليس ان. وهنايا نلقى روحي كونسومي 100,000 بليس 50,000 150,000 موان 20,000 تعطيني 130,000.
هذا وهذا يعطيني ان سولد ديبيتور 130000 في 603. هذا هما لي كونسوماسيون تاعي نورمالمون. نظن باللي ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هذا هو لو تريتمون كونطاب تاع لو سيستيم دانفونتير انترميتون. انا نفوتو لي زاشا كاع تاعنا نفوتوهم، ومن بعد نكونسوميوهم في لافين داني، ونكونسوميو ستوك انيسيال كيما وريت لكم كيفاش كونسوميناه، ونعاودو ريانتيغريو لو ستوك فينال، لو ستوك فيزيك تاعنا اللي حسبناه فالوريزيناه وحسبناه، نعاودو ريانتيغريوه ب 603. هذا هو لو تريتمون كونطاب تاعه. اللي بقى لنا لي برودوي فيني، نعاود ندير لكم هنا باجا نوفو لي برودوي فيني. بون انا راه عندي في 35 راه عندي هنايا عندي دو كونت راني في البيلو. هادو لي ستوك انيشال تاعي، هادو لي صول تاعي. عندي 300 عندي 331 وعندي 355. هذا لي زونكور برودوي اونكور، وهادو برودوي فيني. هذا راه عندي ديبيتر باغ اكزومبل نديرو 20000 فيها سول 20000، وهذا فيها سول تاع 50000. في لافين داني عندي دو زيكريتير نديرهم و 31/12. هذا تاع كونسيرنون لي برودوي فيني و لي زونكور. عندي لو 723 فارياسيون تاع لي زونكور، وعندي لو 724 فارياسيون تاع لي برودوي ستوك تاع لي برودوي فيني. متفقين معايا؟ نانيليهم هادو لي دو، نانيليهم. باش نانيليهم خصني كريديتي هذا 20000 ونديبيتي هذا 723 20000. نعاود كريديتي هذا 50000 تاع لي برودوي فيني، ونديبيتي هذا 50000. هادو لي صول تاع لي ستوك انيسيال لي راهم عندي في البيلون. نانيليهم انيليهم صاي. دوك هذا وريانتيغري لو ستوك فينال تاعي اللي راه باقي لي، اللي يكون حسبته انا في المغازا تاع لي زونكور وتاع لي برودوي فيني اللي حسبته باقي لي لو ستوك فيزيك الريال. هذاك ريانتيغريه بالكو دو برودكسيون تاني تاعهم، تاني لو ميم توجور لي برودوي فيني تكون لا كونستاتاسيون تاعهم بالكو دو برودكسيون. باغ اكزومبل قالت لي هنايا عاود كي حسبت في الستوك فيزيك و 31/12 ان لقيت 10000، ندي هنا 10000 نديبيتيه ونكريديتي هذا تاني ب 10000. عاودك هذا لقيت باغ اكزومبل 20000 نديبيتيه 20000 ونكريديتي هذا 20000. درك هنا السولد يولي عندي هنايا سولد ديبيتر ب 10000. هذا هو لو ستوك فينال تاعي، وهنايا يولي عندي سولد تاني ديبيتر تاع 20000. هذا هو لو ستوك فينال تاعي اللي يخرج لي في البيلون، ويكون ستوك انيسيال في ليكزارسيس 1+1. هنا عاودك ندير لا ديفير. عاودك هنا لو سولد اللي يخرج لي هنا سولد ديبيتر 20000 موان 10000 10000. هذا اللي يخرج لي في الكونت دو ريزلتا تاعي، يخرج لي سولد ديبيتر 10000 دينار فارياسيون دي ستوك. وهنا 50000 موان 20000 تعطيني ثاني سولد ديبيتر 30000. وإلا كان صبت هنا لي ستوك فينال كثر من ستوك انيسيال، غادي يخرج لي السولد كريديتير. هنا هذا فارياسيون دو ستوك، يكون ديبيتير يكون كريديتير في الكونت دو ريزلتا. إلا كانوا الاخرين كثر سي اوتوماتيكمون يكون كريديتير. المهم هذه هي لو تريتمون كونطاب تاعهم في زوج، السيستيم انفونتير بارمانون سيستيم انفونتير انترميتون. وثاني كيما قلت لكم لا بليبار تاع لي زونتربريز يخدموا بلي برودوي فيني ولي زونكو يخدموا بهذا لا ميثود، ما يفوتوهمش شاك جور. على حسب ما شفنا والله اعلم، ما نقدرش نحكم على كاع لي زونتربريز باش شفتهم كاع يخدموا كيما هاك والله اعلم. المهم هذا هو لو تريتمون كونطاب تاعهم في زوج خوتي. وفي التالي اش نقول لكم، ان شاء الله تكونوا ديتوا فكره وديتوا نظره وديتوا ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الكور. وثاني كاين حاجه قبل ما نوريها لكم في بيسي كونطا. هنا في بيسي كونطا في لامبريسيون لياس فيسكال، الا خدمنا نروحوا للستوك هنا تاع لي ستوك. الا خدمنا
بالبارمانون خليوها خاويه، وإلا خدمنا بسيستم انفونتير انترميتون كوشيوها هنايا، هادي كوشيوها باش ما يقونفليكمش لي ستوك. جو بونس بلي فهمتوني. إلا خدمتو بالبارمانون ما تكوشيوهاش خليوها هاكا، كي تطلع الطابلو تاعك يطلع لك هاكا، ها هو يطلع لك الطابلو تاع لي ستوك في الياس فيسكال، يطلع لك كيما هاكا. هادي إلا ما كوشيتهاش. شوفوا هنا لي شيفر، في حالة خدمنا بلانترميتون كوشيها باش ما يقونفليلكش لي ستوك، تكون تخدم ب ها هما باش ما يقونفليلكش لي ستوك. هادي هي اللي بغيت نوريها لكم، ها هنايا دايرينها اوبسيون دايرها هنايا. إلا خدمنا بلانترميتون كوشيها، ما خدمناش خدمنا ببارمانون ما تكوشيهاش باش ما يقونفليلكش لي ستوك في الياس فيسكال، طيح لي بروبليم مع الفيسك. هاديك كنت باغي نوريها لكم. وان شاء الله اخوتي اش نقول لكم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الكور، وعرفتوا الفرق ولا ديفيرونس بين الانترميتون والبارمانون، وعرفتوا لا كونستاتاسيون تاعه. وبالتالي نقول لكم ان اصبت فهذا توفيق من الله، وان اخطات فمن نفسي ومن الشيطان، واستغفر الله الغفور الرحيم. وخير ما نختم به الكلام سبحان الله وبحمدك، استغفرك واتوب اليك، اشهد ان لا اله الا انت، واشهد ان محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.